خويا الثمن بشحال؟ شحال الثمن؟ شحال الثمن؟ الا كنتي كدير WhatsApp Ads وكتسمع هذا السؤال هذا اكثر ما كتسمع سميتك في النهار، فعندي ليك الحل في اربعة تاع الخطوات. الخطوة الرابعة ما فراسكش ونتحطوا الا بغيتي. اول حاجة نتفقوا عليها هو شنو هو الهدف من WhatsApp Ads. والهدف ماشي هو انه نعمر واتساب ميساجات، الهدف هو اننا نجيبوا غير الناس اللي ناويين يشريو. باش نكونوا واضحين، ناوي يشري لا يعني بانه غادي يشري، غير هو عنده نيه مسبقة بانه بغى يشري. وهنا نبداو بالخطوه رقم 1. تخيل معايا بانه هذا هو الفيديو ديالك من البداية حتى الاخر. الثمن ما تجيش ديرو غير في بلاصة واحدة، لا في الاول ولا في الاخر، بل حاول بانه تفرقوا ما بين الاول، الوسط، الاخر، حيت بنادم ما تيشوفش الاشهار تاعك كيف ما كتشوفو انت، ما تيبقاش مركز معاه من اولو حتى الاخر باش يشوفك اش هو تيقول فيه. داكشي علاش يجي خصك تحاول توصل ليه ال message ديال الثمن في بزاف ديال البلايص في وسط من الفيديو، ماشي غير في بلاصة. ثاني حاجة هي ماشي غير قول الثمن، غادي خصك تكتبو. السؤال هو علاش، حيت ماشي كاع الناس كيخدموا الفيديو وهما دايرين الصوت. دابا من فاش قلتي الثمن في وسط من الفيديو، الخطوة الثانية هي ال ad copy. استغل اي بلاصة يقدر تذكر بها بالثمن، خاصة الا كان عندك produit اللي الثمن ديالو حاجة اللي مهمة وانت عندك ثمن اللي منافس مقارنة مع السوق. اما الا كان عندك message اهم اللي دير هنا، فهاد البلاصة يقدر ما ديرش فيها الثمن وتخليها غير هنا. ولا كانت نوصيك على شي حاجة فما تخليش مكتوبة دي تواصل معنا في واتساب، حيت هما اصلا تيكونوا هنا دايرين واتساب مكتوب. ثالث خطوة هي greeting message او لا ال message ديال الترحيب. فال message اللي خاص يوصل لهذا السيد قبل ما تيدوي مع ال agent هو الثمن. هكا غادي نكونوا درنا الثمن في الفيديو في بزاف تاع البلايص، كتبناه في ال ad copy، وثلاثة في ال message ديال الترحيب. مزيان. السؤال اللي يقدر تقول لي دابا هي لا من ورا هذا الشيء كامل قال لي شحال الثمن؟ ما نجاوبوش. علاش؟ ما نجاوبوش. ودير ليه بحال هكا وبوسو وحطو في الجنب وقول حاشا نعمه الله، حيت الا كنتي معول تبيع وتشري معاه بحال هذا ما غادي دير لاباس لا في جيبك ولا في صحتك. وهنا فين كتجي الخطوة الرابعة، حيت ملي كتجاوب بحال هذا فانت كتقول لميطا مزيان بحال هذا ال profil غير اعطيني منه اكثر. كنصدقوا داخلين فيما يسمى بدوامه مفرغة. ميطا كتعطيك بنادم عيان، انت كتجاوب هذاك بنادم، ميطا كتقول هذاك بنادم راه عجبك وكتعطيك بحاله. شتي قلت لك الخطوة الرابعة راك ما عرفتيهاش. ما تنساش سيفي الفيديو باش ترجع ليها، ولا بغيتي ندير فيديوهات بحال هادو خلي لي شحال ثمن في ال commentaire. ما نجاوبوش. علاش؟ ما نجاوبوش. نعول عليك. السلام عليكم.